وشريكي والحضن. مرة عجبني الثيم اللي مسويته زوجة أخويا، مرة حلو. لا بدعتي أكتر مني ما شاء الله. هذا إيش صابون؟ مرة حلو. يا قلبي يا قلبي، أنا يتربى في عزكم يا رب. شوف مرة حلو. يلا يا جماعة الله يحييكم، الساعة 4 فك المطعم. فأنا سايرة أفتح بدري عشان وزنت الكمية، عرفت خلاص متى تخلص متى، فإن شاء الله تكفيكم كلكم بالعافية عليكم يا رب. الساعة كل يوم اختراع، يشكل لي في المانتي مرة صوصات اكسترا، مرة سادة، مرة حاطط معاه لحم. يقول لي عشان ادوق كل شيء لحاله بالعافية. الله. لكن في اللحم اللي جوة المانتي منور ما شاء الله اليوم زيادة يعني شيء صح؟ شوية بالعافية. قال علمت أن رزقي لا يأخذه غيري فاطمأنت نفسي وما من دابة في الأرض إلا على الله رزق. فجأة وقفت. شوفوا لا تحرك يا جماعة فجأة وزغ لا حتدخل جوة المساحات. معلش ايش هذا؟ برعص. طيب براس ايش في المشاكل؟ ما دوب وجات مطرة وقاعدة مبسوطة بالمطرة. شو حسي بانها مشيت. شوفوا شفتي امتياز ولا خوفتها؟ يا رب اسرع. يا رب خلاص اسرع. لا ما له صراحة، ما السرعة ما له صراحة، ما حد. جاهز؟ طبعا ماسكين مالتي اليوم انا وركان. كيف؟ 45. كيف مالتي؟ يمين اللي يبيع بس شبر صنف واحد ما يضيع على طول. شبرك كل بالعافية بس لا حد يقول غالي، ترى مرة صعب. تقدر تسويه تقول غالي، ما تقدر تسويه لا تقول غالي بس. وبعدين في له لحم جوا وكذا. فهمتوا؟ اختراع بمعنى الكلمة. اختراع ولا مو اختراع؟ مو اختراع. الا اختراع الحجم، ترى الحجم ده مرة صعب. يا قلبي انا على بنات جدة يا بنات، كل يوم يجوني بنات من جدة صراحة. وريهم مصطفى اصلا كيف سايق بالعافية. امان انتوا جايين من جدة بس تاكلوا مانجا؟ والله جايين تدري ايش طالع اليوم؟ جايين برعايتكم نجرب كل شيء. يا قلبي انا والله اكثر ناس جوني واكلوا محلي بنات جدة تخيل. فانا عشان كذا مرة مبسوطة وان شاء الله افتح لكم اقرب فرع. تخيلوا قفلت. شوفوا بالواسطة شوية لا يا جماعة دقيقة شوية معلش. بالواسطة شايفين المطعم مقفل، جوني من جدة والله ما نمشي، والله ما ردكم، والله معليش والله ما ردكم عشان أنا من جدة. العجين يعني اللي تحضر اليوم لبكرة جهز عندي، فهمتوا؟ عشان كذا قدرت أعطيهم. فايش تقولوا لي لازم أفتح؟ بس مجبورة تفتحي لنا في جدة فرع، نبغى في جدة ضروري. والله تعرف إنه اليوم أكثر زبايني من جدة. شارع أمير سلطان لو سمحتي، أو في أبحر الشمالية. أمانة خلاص أنا في أبحر كمان تحددي بالعافية.
حرفيا عرفت كيف أشغل نفسي. لا أحكي لكم شو كيف صوتي من ريحة الغرة. طبعا شوف التفاصيل، هنا ريش، شو كيف أصابعي شايفين؟ هنا ريش، هنا ريش، هنا ريش، هنا ريش. يا الله قديش تعب كان الريش. في النهاية مو نفس النتيجة اللي كنت أتخيلها، ولكن يعني خلاص سويت اللي علي. أنا ماني فنان يعني لسه أول لوحة، تاني لوحة أسويها إن شاء الله. إن شاء الله إني في الجاية تبدأ، رغم إنه اليوم فجأة كده حلفت قلت والله يعني لسه أول لوحة، تاني لوحة أسويها إن شاء الله. إن شاء الله إني في الجاية تبدأ، رغم إنه اليوم فجأة كده حلفت قلت والله ما عدني راسي. يمكن ده كله أكثر شيء عجبني هذا تقريبا. يا جماعة البقال اللي جنب بيتنا جايبين ماكينة كرك وكابتشينو. السلام عليكم. حبيبي ولا أحلى ما شاء الله. والله ما كان أفضل كرك أنا ما أعرف شيء ما شاء الله، مرة طعم. ما جربته اليوم جيتهم مخصوص. تخيلوا كيف الرغم ما شاء الله تبارك الله. فين بقى تاني التلفون؟ خلاص هذه بقالة الزعاقي. شوف إذا جيت يقولوا نبغى إيش اسمه الكرك اللي أخذ السعد. السلام عليكم، مساء الخير. طبعا يا إخوان جاي أقول لكم على حاجة أعتقد أغلبكم بيعانوا منها. وقتنا كله بيضيع على الجوال. هذا الشيء معايا أنا بس ولا كمان معاكم؟ حرفيا أنا أمس قبل لا أنام قاعد أفكر أقول بكرة إن شاء الله بصحى أشتري جوال أبو كشاف وأخرج فيه طول اليوم، ما أستخدم جوالي أبدا. فتوقعوا يعني حاسوي ده الشيء ولا ما حقدر؟ أحس صعب في وقتنا الحالي صح؟ بس يا جماعة أنا ماني قادر أسيطر على نفسي والله العظيم. 24 ساعة وقت على الجوال. أخلص من البرنامج الفلاني أخش البرنامج الثاني، أخلص من هذا أخش ألعب بلوت مدري. حرفيا لدرجة أصلا صرت أتكي مثلا مع أصحابي كل مين قاعد على الجوال، أتكي مع أهلي كل مين قاعد على الجوال. أوفر. فحتى أنتوا كده ولا بس نحن ولا إيش الهرجة يعني؟ ما أنا عارف ولا بس أنا أوفر. نفسي كده يعني أسوي رياضة، ألعب كورة، ألعب بادل، أقعد مع أهلي، أقعد مع أصحابي. أوفر الجوال والله العظيم أوفر. يعني تشوفوني ما نزل سنابات لكن أنا ماسك الجوال 24 ساعة ماسك الجوال. كيف يعني؟ والله ممكن أصحى المغرب أو العصر، من العصر إلين الساعة 5 الفجر وأنا ماسك الجوال. شوفوا كيف كله من الجوال. فأدوني نصيحة غير جوال أبو كشاف، لأنه من جد مستحيل هشتري جوال أبو كشاف أقول يعني مستحيل. فأدوني نصيحة إيش أسوي؟ إيش أسوي؟ جات فترة قاعد يقول إنه ما عاد بفعل النت عشان ما أمسك. أنا من الشخصيات اللي أسيطر على نفسي، يعني عندي الإصرار والعزيمة إنه خلاص ما حسوي شيء ما حسوي، ولكن في ذا الشيء أنا مرة ضعيف، لازم أمسك الجوال. كل الحلول جربتها، حتى إني قلت أبى أشتري لوحة أرسم فيها عشان أشغل نفسي ما أمسك الجوال. والله لقيت نفسي قاعد أرسم بيد واليد الثانية طالعة في الجوال أتفرج مسلسل. يا أنت جايب ده الشيء عشان تبطل تمسك الجوال. فحرفيا الوضع صار مزري. اللي فيه عنده بديل للجوال يقول لي، أو عنده روتين هو ماشي عليه ما يمسك في الجوال كثير يقول لي برضه يفيدني. أنا ما قاعد أكلمكم كذا يعني مفلم، لا ترى حرفيا قاعد أكلمكم الوضع مرة زاد معايا، لدرجة حتى لما أسيب الجوال وأقعد يعني كده مع الناس أحس إنه أنا غلط. لا الجوال حياتي الأساسية فيه، يعني التركيز مو صح. أحس تركيزي مو صح، تركيزي مع الجوال صح أكتر مع الحياة الواقعية يعني. فوصلنا لمرحلة لا ما نبغى كده.
يمكن كثير منكم يستخدموا الجوال زيي ولكن ما يدققوا. انا دقيق مرة، بديت اركز انه انا من جد وقتي كله مع الجوال. فان شاء الله لو تزوجتوا كده ايش حيكون نفس النظام؟ لا مستحيل، مرة الوضع ممل والله العظيم. انا اعرف حتى اصحابي كانوا متزوجين والله يقعدوا على جوالاتهم ولا يقعدوا مع حريمهم ولا بزورتهم. فان شاء الله اني ما اوصل لدي المرحلة يا رب. حلاقي طريقة ان شاء الله. حاشتري طيور، حاشغل نفسي ب100 طير ان شاء الله والله.